زقلت لي ورقة صاحبي، فين هي؟ ها هي، ها هي ورقه، ها هي، ها هي ورقه، ها ورقه، ها ها ها. عمرني قمرت صاحبي حتى اليوم وما صورت قنوه. داير استونيا اذربيجان ها هما، ودير plus côté 2.35. لعبت 100 درهم باش ما تسمعنيش الوالده، حيت الفلوس كتسمع انا الوالده، شي حاجة اخرى ما كتسمعهاش الفلوس. انا امي كتسمع الفلوس. لعبت ب 100 درهم كتعطيني 235 درهم. جلست على واحد القالب مقود تماركاو جوج، بقى نلعب plus فوق ثلاثة البيوت. هانت واحد الفقير كان حدايا، اش قال لي؟ شي واحد الفقير اش قال لي؟ شي واحد الفقير اش قال لي؟ كيتفرج هو في هادشي ديال ال côté، تا هو كيلعب هادشي ديال ال côté sport. دايرين عربي سعودي، سعوديه، شنو عربي سعودي، سعوديت، نيجيريا، استونيا، اذربيجان، غينيا ولا ما عرفت البيسو، جوردان. تما جوردان تا هي كتلعبو، تا واش جوردان كتلعب سبرديله صاحبي؟ علاش لعبه كره جوردان؟ الاردن، اردن، ايران، اتريخت، بلجيكا، اتريش، بلجيكا، هولندا، فرنسا، هولندا، فرنسا. شوف لاعبين بخمسة دراهم، خاصو كلهم يدخلوها. ها لاعبين بخمسة دراهم، عاطينا شحال؟ عاطينا زعما هاد الماتشات كاملين غيدخلوا، عاطينا 5 دراهم، عاطينا 172. ها هي 172 وما دخلاتش، ما عرفتش واش دخلت، واش زقلت شي ماتش، ما خباريش. المهم انا 100 درهم مشات ليا اليوم، سخط والله الا سخط بالله سخط. 100 درهم، شوف ها الوراق بلا فايده. الله ينعم، حيت تشوفهم الوالدة تعدمني انا، تشوفني الوالدة والله تتعلمني بالله. نقمرش انا، راه اول مرة نقمر، ومرة ب5 دراهم، وهادي ب100 درهم و105 دراهم. حي 105 دراهم اصاحبي مشات ليا صاحبي، ضعت الدراري، ضعت الدراري. بلا ما تبقاو تقولوا لي البورقه هادي، البورقه هادي، بغيتي تطلع تجي تتفرج فيا نضحكوا شويه. البورقه هادي راه مات، قتلتو شحال هادي يا صاحبي البورقه هادي. تبقاش تقول لي البورقه هادي ولا القليوه، البورقه هادي بنادم اصاحبي تا هو. راه شي انا كنت كنحكم في هاد البلاد هادي حق الله. انا بعد بجوك، شوف كلنا كنديروا التفاهة بعدا باش نكونوا واضح، وسمعتوني، كلنا كنديروا التفاهة في هاد السوشيال ميديا، منهم حتى انا، باش نكونوا واضحين. ما البورقه هادي كون كنت كنحكم نقتلو صاحبي، نعدمو. انا كندير ليه بحال كيم كيقرب بنادم كيضربو بطن تقريب. الورقة هادي حامض اصاحبي، اش ندير انا بالورقة هادي اصاحبي؟ تا نجي نخلقوها غدا غنديكم مع عمي، غتعيشوا واحد العالم مقود. تا والله ما حليب هذا بالله، والله ما حليب هذا، الله يرزيني اخويا ما حليب، قسما بالله العلي العظيم هذه كاهد والله ما حليب بالله. كاع الحلبان، سمعوني، كاع الحلبان اللي كيتباعوا في المحلابات وفي الحوانت هادو راه ما حليب ما والو، عندي يقين. راه نجي دابا هذا الشيء دابا ندير ليه شي تحليل انا. هذا الحليب الريحة ديال الحليب، ديال الحليب ما راه ما هذا ما، ومخلطين مع واحد سي راك سميتو نيدو، ماشي تا نيدو، كراشي غبرة كتبيض ديال مو هاد. خوتي هذا والله ما حليب. عندك هذا، عندك داك الجودة سليم سونترال كلشي حليب ما والو. شي الحليب اللي كنعرف انا هو اللي من البقرة ومن الدريات اللي عندهم 18 باش ما يمشوش للحبس، تقول 17 يقول لك التحريض على القاصرات. والله ما حليب ماني بحال داك الشيء. وحده قالت يعطيني الحليب ديالك نعطيك، ضربوا لي على ال peignoir. حي الله ما عندك شي واحد ال peignoir deux faces، الله يتا deux faces شي بلاتي peignoir deux faces شتي، وغنوريك العيب. peignoir deux faces اخويا بالله، دوك الجاكيطات اللي كتشري حتى زعما راك مريقل، شريتي الجاكيطه deux faces زعما صافي راك عايق. ها هو حنا راه peignoir كنلبسوه، وهادو شكيل جديد. اش قلتي، واش نقود ولا لا؟